jours. بقيت encore شحال فيه؟ واه هكا يكون 4 jours 5 jours. يديروا فيه، ما يديروش فيه بزاف. يديروا فيه بزاف les temporos، وهادو راهم commandés هم يا marché contre marché. ولا commandé، واه. كاين بزاف. Une semaine. Une semaine. مادام عطاني le 7، قال لي كمل. شنو هما؟ هادو marche contre marché، خاطر خوض، واه قال لي باش يلبسوا هادو يدومونديو شويه الاخر، انا نجيب وهو les parties وهو الاخر. 7. شكون اللي عطاك، شكون اللي قالت له 7؟ اللي خدمهم هذا fournisseur. إيه، خاطر ما طلبتهمش من قبل. oui، parce que ما كناش خادمين، مانيش عارف شحال تجي، واذا تجي وحده ولا زوج، حتى كملناهم باش ولينا نعرف شحال. صافي، قلت لك جيب جيب. ونجيبهم، واه. خلاص خلاص. انا اسبوع نجي نشوفك. ان شاء الله. راكم معطلين، عطلتونا في هذا الحائط السنات، عطلتونا في التهيئه تاع الساحه، عطلتونا. ما دام انا بروحي هاد la clôture ما ديتهاش بكري، ماشي مع انتوما اللي ال projet. ديروا يا اخي الاجل تاعكم تاع الانجاز، انتوما اللي ديروهم. لا، ماشي الاجل، هو بروحه هذا avenant، ماشي مع ال marché. لا، ما فيش اجل. ماشي ما فيش اجل. ما خلاص.